الا قلت لكم كانت في حياتي جوج فرحات. الاولى نهار تزاديت، كلشي فرح معايا، كلشي نشط معايا. ولكن واحد النهار وانا كنلعب في الكوزينة، مقايله ديال الحوت حرقاتني، وتما تبدلات حياتي. فاش كنت صغير كانوا كيضحكوا معايا ولاد الدرب وكيقولوا لي وريني تشوف، الله يحفظك. انا اللي نبقى زوجة. حيت ديك الساعة الحرقة كانت مازال باينة مزيان. الهضرة ديالهم كانت كتقصحني بزاف، داكشي علاش كنبقى جالس بوحدي وكنبدا نبكي. كبرت والحرقه بدات كتخبى في وجهي، وكبر معاها حتى التنمر. كان كيسحب ليا نسيتها، ولكن كل مرة كيفكرني فيها شي واحد. خويا شحال ما حكيتي فيها نتوما. المهم جربت جميع انواع الحسانات باش ما تبقاش تبان، وحتى كنسى عاوتاني كيعاودوا يفكروني. والمشكل ماشي غير الكبار اللي كيتنمروا، حتى الصغار. ولكن ما عليهم حرج، ما عارفين والو. تقبلتي. اول مرة كنسمع هاد الكلمة في المسرح، في اكثر بلاصة كنكون فيها كي بغيت. وهنا فين فهمت انه ما خاصنيش نتفاداها قدام الناس، وخاصني نكون فخور بيا، خاصني نقبل راسي ونبغي راسي. هادشي اللي خلاني نوصل تليفوناتكم، نوصل تلفازاتكم، حيت المهم ماشي كيفاش كيشوفوك الناس، المهم هو انت كيفاش كتشوف راسك. الزبير بقاتنا 5 دقائق. سمحوا لي دخلتكم فهادشي ديال الدراما، عندي مسرحية. ما تنساوش كون كي بغيتي.